بمتع العلو لا أهل ولا وطن ولا نذيم ولا كأس ولا سكن أريد من زمني ذا أن يبلغني ما ليس يبلغه من نفسه الزمن لا تلقى ظهرك إلا غير مكتلت ما دام يصحب فيه روحك البدن فما يدوم سرور ما سررت به ولا يرد عليك الفائت الحزن مما أضر بأهل العشق أنهم هووا وما عرفوا الدنيا وما فطنوا تفنى عيونهم دمعاً وأنفسهم في إثر كل قبيح وجهه حسن تحملوا حملتكم كل ناجية فكل بين على اليوم مؤتمن ما في هوادجكم من مهجة عوض إن ميت شوقاً ولا فيها لها ثمن يا من نعيت على بعد بمجلسه كل بما زعم الناعون مرتهن كم قد قتلت وكم قد ميت عندكم ثم انتفقت فزال القبر والكفن قد كان شاهد دفني قبل قولهم جماعةً ثم ماتوا قبل قبل من دفنوا ما كل ما يتمنى المرء يدركه تجري الرياح بما لا تشتهي السفن رأيتكم لا يصون العرض جاركم ولا يدر على مرعاكم اللبن جزاء كل قريب منكم ملل وحظ كل محب منكم دغن وتغضبون على من نال رفدكم حتى يعاقبه التنغيص والمنن فغادر الهجر ما بيني وبينكم يهماء تكذب فيها العين والأذن تحب الرواسم من بعد الرسيم بها وتسأل الأرض عن أخفافها التفن إني أصاحب حلمي وهو بي كرم ولا أصاحب حلمي وهو بي جبن ولا أقيم على ما أذل به ولا ألذ بما عرضي به ضرن صهرت بعد رحيلي وحشة لكم ثم استمر مريري ورعو الوسن وإن بليت بود مثل ودكم فإنني بفراق مثله قمن أبلل أجلة مهر عند غيركم وبدل العذر بالفصطاط والرسن عند الهمام أبو المسك الذي غرقت في جوده مضر الحمراء واليمن وإن تأخر عني بعض موعده فما تأخر آمالي ولا تهني وإن تأخر عني بعض موعده فما تأخر آمالي ولا تهني هو الوفي ولكني ذكرت له مودة فهو يبلوها ويمتحن رائعة أبو الطيب المتنبي اهدأ إلى يونس بروين رائعة أمير شعراء أحمد شوقي سلو قلبي سلو قلبي غذات سلا وتابة لعل على الجمال له عتابة ويسأل في الحوادث ذو صواب فهل ترك الجمال له صواب وكنت إذا سألت القلب يوما تولى الدمع عن قلبي الجواب ولي بين الضلوع دم ولحم هما الواهي الذي ثكل الشباب تصرب في الدموع فقلت ولا وصفق في الضلوع فقلت تابة ولو خلقت قلوب من حديد لما حملت كما حمل العذاب وأحباب سقيت بهم سلافا وكان الوصل من قصر حبابة ونادمن الشباب على بساط من اللذات مختلف شرابة وكل بساط عيش سوف يطوى وإن طال الزمان به وطابة كأن القلب بعدهم غريب إذا عادته ذكر الأهل ذابة ولا ينبيك عن خلق الليالي كمن فقد الأحبة والصحابة أخذ دنيا أرى دنياك أفعى تبدل كل دابة آونة إهابا وأن الرقط أيقظ هاجعات وأترع في ظلال السلم نابا ومن عجب تشيب عاشقيها وتفنيهم وما برحت كعابة فمن يغتر بالدنيا فإني لبست بها فأبليت الثيابة لها ضحك القيان إلى غبي ولضحك اللبيب إذا تغابة جنيت بروضها وردا وشوكا وذقت بكأسها شهدا وصابا فلم أرى غير حكم الله حكما ولم أرى دون باب الله بابا ولا عظمت في الأشياء إلا صحيح العلم والأدب اللبابا ولا كرمت إلا وجه حر يقلد قومه المنى للرغابة ولم أرى مثل جمع المال داءا ولا مثل البخيل به مصابا فلا تقتلك شهوته وزنها كما تزن الطعام أو الشرابا واخذ لبنيك والأيام ذخرا واعطي الله حصته احتسابا فلو طالعت أحداث الليالي وجدت الفقر أقربها انتيابا وأن البر خير في حياة وأبقى بعد صاحبه ثوابا وأن الشر يصدع فاعليه ولم أرى خيرا بالشر آبا فرفقا بالبنين إذا الليالي على الأعقاب أوقعت العقابة ولم يتقلدوا شكر اليتاما ولا أدرعوا الدعاء المستجابا عجبت لمعشر صلوا وصاموا عواهر خشية وتقن كذابا وتلفيهم جيال المال ضؤصما إذا داعي الزكاة بهم أهابا لقد كتموا نصيب الله منه كأن الله لم يحصي النصابا ومن يعدل بحب الله شيئا كحب المال ضل هوا وخابا أراد الله بالفقراء برا وبالأيتام حبا وارتيابا فرب صغير قوم علموه سما وحمى المسومة العرابا وكان لقومه نفعا وفخرا ولو تركوه لكان أذى وعابا فعلم ما استطعت لعل جيلا سيأتي يحدث العجب العجابا ولا ترهق شباب الحي يأسا فإن اليأس يحترم الشبابا يريد الخالق الرزق اشتراكا وإن يكو خص أقواما وحابا فما حرم المجد جنا يديه ولا نسي الشقي ولا المصابا ولولا البخل لم يهلك فريق على الأقدار تلقاهم غضابا تعبت بأهله لوما وقبلي دعاة البر قد سئم الخطابا ولو أني خطبت على جماد فجرت به الينابيع العذابة ألم تر للهواء جرا فأفضى إلى الأكواخ واخترق القبابا وأن الشمس في الآفاق تغشى حما كسرى كما تغشى اليبابا وأن الماء طر والأسد منه ويشفي من تلعلعها الكلابا وسوى الله بينكم المنايا ووسدكم مع الرسل الترابا وأرسل عائلا منكم يتيما دنا من ذي الجلال فكان قابا نبي البر نبي البر بينه سبيلا وسن خلاله وهد الشعابا تفرق بعد عيسى الناس منه فلما جاء كان لهم متابا وشافي للنفس من نزعات شر كشاف من طبائعها الذئابا وكان بيانه للهدي سبلا وكانت خيله للحق غابا وعلمنا بناء المجد حتى أخذنا إمرة الأرض اغتصابا وما نيل المطالب بالتمني نعم وما نيل المطالب بالتمني ولكن تأخذ الدنيا غلابا وما استعصى على قوم منال إذا الإقدام كان لهم ركابا تجلى مولد الهادي وعمت بشائره البوادي والقصابة وأسدت للبرية بنت وهب يداً ضيضاء طوقة الرقابة لقد وضعته وهاجاً منيراً كما تلد السماوات الشهابة فقام على سماء البيت نوراً يضيء جبال مكة والنقابة وضاعت يثرب الفيحاء مسكاً وفاح القاع أرجاء وطابة وضاعت يثرب الفيحاء مسكاً وفاح القاع أرجاء وطابة أبا الزهراء أبا الزهراء أبا الزهراء قد جاوزت قدري بمدحك بيد أن لي انتساباً فما عرف البلاغة ذو بيان إذا لم يتخذك له كتاباً مدحت المالكين فزدت قدراً وحين مدحتك اقتدت السحابة مدحت المالكين فزدت قدراً فحين مدحتك اقتدت السحابة سألت الله في أبناء ديني فإن تكن الوسيلة لي أجاباً وما للمسلمين سواك حصن إذا مضر مسهم وناباً ترجمة نانسي قنقر شكرا